لا لا لا، عباس بالمطبخ اليوم. يلا هلا انت كل ما اكون بمطرح تبسني بالكاميرا. بدك تقول لي شو العرض اليوم؟ عرض اليوم مع كل فروج بروستد نص ببلاش. كيف يعني مع كل فروج نص؟ اول شيء فرجي لي هالبروستد واشعر هيك، الفروج 8 قطع مع نص بروستد 4 قطع مع بطاطا الويدجز والثوم والكبيس والسلطه بمليون و600,000، وهيك صدر البروستد عنا. يا ويلي يا ويلي. واكيد فروج ونص فحم كمان بعده بمليون و600,000، والفروجان غاز مع رز او بطاطا وثوم وكبيس بمليون و600,000، تيك اواي او دليفري. حتى الدليفري عندنا صار على كل بيروت، سن الفيل، اشرفيه، دوره، حزميه، كل منطقه بيروت صرنا نودي عليها. ويلا روح.